Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Une autre séance pour entamer un autre cours, l'action mécanique. Les actions mécaniques ou التأثيرات الميكانيكية. إذا premier paragraphe les actions mécaniques et leurs effets. التأثيرات الميكانيكية ومفعولها. إذا définition d'une action mécanique يعني التعريف ديال أشنو التأثير الميكانيكي. إذا une action mécanique est toujours exercée par un corps qu'on appelle l'acteur. إذا l'acteur sur un autre corps qui subit l'action. وهذا l'autre corps كنسموه le receveur. نوضح لكم في هذا l'exemple هذا عندنا un marteau وعندنا لو كلو. لو مارتو هي المطرقة ولو كلو هو المسمار. إذا هنا المطرقة كتضرب المسمار il frappe le clou. إذا هنا لو مارتو سي l'acteur. Le marteau c'est l'acteur et le clou c'est le receveur. إذا هذا هو الجسم المؤثر وهذا المؤثر عليه. إذا voilà pour cette définition. Maintenant on va voir les types d'effets d'une action mécanique. يعني أنواع المفعول ديال واحد التأثير الميكانيكي. إذا une action mécanique a deux effets. نحاولوا نشوفوا بعض les exemples باش نوضح لكم. إذا بالنسبة l'exemple le premier exemple نحاولوا نشوفوه. إذا هنا كتلاحظوا l'action mécanique exercée par le pied. إذا هاد لو فوتبولور غيضرب لينا الكرة. إذا l'action mécanique exercée par le pied du joueur sur le ballon. إذا le pied هنا هو l'acteur و لو بالون هي لو receveur. إذا هنا مي لو بالون اون موفمون يعني بعد غيضربها غيولي لو بالون اون موفمون. هذا هي المهم عندنا. إذا ها ليفي الأول. إذا ها ليفي الأول عقلوا عليه. بالنسبة لهنا لاكسيون ميكانيك اكزرسي باغ لا تيت هنا غيضربها بالراس. إذا لا تيت هي l'acteur و لو بالون ديما هي لو receveur. إذا هنا il modifie la trajectoire et la vitesse du ballon. يعني هي راه هذيك الكرة جاية شوية بعد غيضربها براسو وغتغير المسار ديالها. إذا هنا عقلوا لها لا trajectoire. إذا هنا موديفي لا trajectoire و لا فيتاس. إذا هاد دوزيام حاجة. في الأول شفنا أنه كيديرها في حركة. الكرة كتولي في حركة كانت واقفة. ها هي كانت واقفة ولات في حركة. هنا كيغير لها المسار. هي كانت في حركة وغير لها المسار ديالها. شون مومون. بالنسبة للثالثة لاكسيون ميكانيك اكزرسي باغ لا شين سيغ. إذا لا شين هي هادي. ها هي لا شين سيغ لو ليستر. ليستر هي الترية. إذا الترية هي كتكون بحال هكا. إذا هذا هو لا شين وهادي لو ليستر الترية. نقولها الترية بارتيسيب à l'équilibre. هنا ليفي هو التوازن. ليفي هنا هو التوازن. إذا عقلوا عليها ليفي الثالث هو هذا التوازن ليكيليبر. بالنسبة آخر حاجة هي هذه لاكسيون ميكانيك اكزرسي باغ لا مان. إذا هنا هاد لا مان هادي لا مان ديال ارشر. إذا ديال هذا اللي كيضرب في النبلة سيغ لاكورد. إذا هنا سيغ هاد لاكورد هادي. إذا هنا هاديك لا مان هادي نديرو لا مان مثلا هي هادي وهذاك القوس هو هذاك لاكورد هاد لاكورد هادي. إذا هنا دي فورم لاكورد. هادي هي لا كاتخيام إفي. إذا عندنا شحال من إفي؟ عندنا 1 عندنا 2
3 et 4. نحاول نكتبهم لكم. يعني كما وضح لكم il y a deux types d'effets. إذا أول حاجة l'effet dynamique. L'effet dynamique أو كنقولو مفعول تحريكي. إذا l'action mécanique provoque la mise en mouvement. La mise en mouvement هو تحريك واحد الجسم. مثلا واحد الكرة واقفة ضربها شي لعاب برجليه إذا غيحركها. إذا la mise en mouvement d'un corps ou modifier sa trajectoire ou sa vitesse. مثلا عندنا لاعب التنس مثلا كتكون جاية الكرة كيعاود يضربها كيرجعها يعني il modifie sa trajectoire تغيير مسار الجسم أو سرعته أو تغيير السرعة ديالو. إذا هذا هو ليفي ديناميك. بالنسبة للنوع الثاني هو ليفي ستاتيك مفعول سكوني. لاكسيون ميكانيك بارتيسيب أ ليكيليبر يعني تقدر مثلا هذيك لاكسيون ميكانيك كدير التوازن. إذا هذه توازن الجسم بحال مثلا شدينا مثلا واحد القلم حطيناه فوق الطاولة. إذا هذيك الطاولة إليكزيرس واحد لاكسيون ميكانيك على هذاك القلم. إذا هنايا كنهضرو على ليكيليبر توازن ديال القلم. و بيان لا ديفورماسيون هي التشويه. مثلا بحال النابض هذاك النابض مثلا إلا كتعرفو النابض ديال السيارة ملي كيكون هكا يقدر مثلا يتشوه يصغر أو يكبر بزاف. أو الإسفنج مثلا بعد كضغطو عليه باليد كيتشوه ليه لا فورم أو هذاك لاكورد ديال سميتو ديال القوس كما شفنا في الصورة قبيلة. إذا هنا لاكسيون ميكانيك بارتيسيب أ ليكيليبر يعني توازن الجسم أو تشويهه لا ديفورماسيون. نشوفو لو دوزيام باراغراف لي ديفيرون تيب d'action mécanique. Il y en a deux types, action de contact et action à distance. إذا نحاولو نشوفو action de contact أو قوة التماس. إذا شناهي l'action de contact؟ C'est une action mécanique de contact. C'est une action dans laquelle l'acteur اللي هو الجسم المؤثر et le receveur اللي هو الجسم المؤثر عليه sont en contact كيكونوا en contact بجوج يعني كيتماسوا بعضياتهم. إذا هناك حالتين. الحالة الأولى si la surface de contact est assimilée à un point كتكون هذيك لا سيرفاس ديال لوكول. مثلا عندنا واحد لوكول مثلا هذا لوكول أ ونديرو واحد لوكول مثلا بي. هي لا سيرفاس دو كونتاكت هي هاد النقطة أنا غنديرها لكم مثلا بالأصفر هي هادي. أو إما تكون نقطة أو إن بيتيت سيرفاس. يمكن لينا نهضرو ديك الساعة على هاديك لاكسيون إي لوكاليزي أو كتسمى بالعربية مموضعة. قوة مموضعة. هنا كنقولو إن أكسيون لوكاليزي. إذا عبارة عن نقطة. أنا نحاولو نشوفوها في واحد الشيما. إذا مثل هنا عندنا ان سيبور عندنا ان فيل عندنا لابول. إذا لاكسيون دي فيل إذا لو فيل هذا هو هنايا لو فيل سي لاكتور و لابول هي لو ريسيفور. إذا هنا l'action du fil sur la boule est une action de contact localisée. علاش؟ لأن هذاك التماس اللي ما بين لو فيل إي هو هذا. إذا هذه هي لا سيرفاس دو كونتاكت. عندنا نقطة تقدر تكون نقطة تقدر تكون مساحة صغيرة. إن بيتيت سيرفاس هذيك الساعة كنقولو لو كونتاكت إي لوكاليزي. نشوفو الثانية. بالنسبة لا سيرفاس دو كونتاكت هي امبورطونت يعني تكون عندنا ان سيرفاس. مثلا عندنا مثلا هاد لابول مثلا واحد لابول مع هاد الصندوق مثلا. إذا هنا مثلا هاديك لا سيرفاس كبيرة هاي شتي دو كونتاكت بيناتهم. إذا ديك الساعة كنهضرو على ريبارتي يعني هاديك لاكسيون اي ريبارتي أو كنقولو موزعة. قوة موزعة.
مثلا بحال هادي اللي غنشوفو دابا، غنشوفو هنا. إذا هنا كنلاحظو أن لا طابل هي لاكتور، جسم مؤثر، وهاد لابواط هي لو ريسيفور، جسم مؤثر عليه. إذا لاكسيون دو لا طابل سيغ لا بواط est une action contact répartie. علاش ريبارتي؟ لأننا غنحاول نديرو واحد لاكولور باش تبان ليكم. لأن المساحة اللي ما بين لا طابل وهاديك لابواط هي هادي، شتيها كبيرة، ماشي نقطة وحدة، ماشي نقطة، لا، هي مساحة، ماشي بحال هنايا كانت نقطة أو مساحة صغيرة. هنا راه سيت اون غروند سيرفاس، علاش كنقولو ريبارتي أو موزع. فوالا بوغ سي دو تيب ديزاكسيون. بالنسبة لا دوزيام، لاكسيون ا ديستانس أو قوة عن بعد. une action mécanique à distance est une action qui exerce sans qu'il y ait contact، يعني ما يكونش واحد التماس ما بين الجسم المؤثر والجسم المؤثر عليه، يعني entre l'acteur et le receveur، ما كيكونش التماس بعضياتهم. إذا les actions à distance sont toujours réparties، يعني كلهم موزعين. إذا نحاولو نشوفو عند l'exemple الأول. عندنا واحد ليمون qui exerce une action sur la boule de fer en fer. إذا هنا هذيك لاكسيون ما كتكونش مثلا غير في هاد النقطة ولا هاد النقطة ولا هاد النقطة، كتكون في جميع النقاط هاكا. يعني هذيك لا فورس أو هذيك لاكسيون ميكانيك دو ليمون سيغ لا بول كتكون في بزاف ديال النقاط. إذا هنا كنهضرو على لاكسيون ا ديستانس. من بعد غنشوفو أن هذوك جميع النقاط كنقدرو نحطوها هي لواحد النقطة جاية هي مركز الثقل، ولكن ما غنحاولوش نهضرو عليها دابا. إذا هادي ستين أكسيون ا ديستانس، يعني ما كاينش التماس بعضياتهم، شتو كتلاحظوا ما كاينش التماس. بالنسبة هنا لا تيغ، مثلا لا تيغ أو لو سول سيغ اون لامب. هنايا واحد المصباح معلق بواسطة خيط. هاد لا تيغ أو لو سول exerce sur la lampe une action à distance sur tous les points. أي نقطة في هاد اللامب مثلا راه هاديك لا تيغ exerce une action، donc c'est une action à distance répartie. elle est toujours répartie. نحاولو نشوفو واحد الصور. إذا مثلا هاد ليمون سيغ لابي، إذا هنا كتلاحظو أنه il exerce une action ici. إذا c'est une action à distance elle est répartie. بالنسبة كتلاحظو هاد لابون ها هي غطيح الأرض، إذا هاد لا تيغ هادي exerce une action à distance sur la pompe. بالنسبة لهنا هاد لا ريغل بعد كنحكوها على راسنا مثلا هنا كتولي إلي شارجي إلكتريكمون. إذا il exerce une action à distance sur les morceaux de papier. إذا هنا il sera une action à distance répartie. علاش؟ لأنه هاديك لاكسيون كتكون بزاف ديال النقط. فوالا بوغ لاكسيون à distance. Pour la dernière paragraphe, bilan des actions mécaniques. أو جرد التأثيرات الميكانيكية. On va prendre comme exemple le bilan des actions sur la boule en fer. Il y a un fil, il y a l'aimant et aussi il y a la terre. On va passer. إذا هنا البيلون دي زاكسيون ميكانيك أو جرد التأثيرات الميكانيكية. أول حاجة خصكم ديروها هي ديفينيغ لو سيستيم إوتيديي أو تحديد المجموعة المدروسة. إذا المجموعة المدروسة عندنا هي لا بول. إذا غنكتبو نضخ أكولاد بول أون فيغ. إذا ديما نديروها في هاد بالعربية أنا درتها لكم، نتوما ما ديروهاش، غتكتبو غير لو سيستيم إوتيديي وتكتبو هادي. إذا تاني حاجة ديفينيغ لي زاكسيون دو كونتاكت، هادي غير كنترجم لكم. إذا لي زاكسيون دو كونتاكت كنلاحظو أن لو فيل exerce
une action sur la boule. Il y a l'action exercée par le fil sur la boule. إذا c'est une action كنلاحظوها أن كاينة نقطة هنا. C'est une action localisée. إذا localisé أو مموضعة كما قلنا مموضعة. إذا آخر حاجة définir les actions à distance. إذا les actions à distance كاين أول حاجة l'action exercée par هاد l'élément كتلاحظوها l'élément sur la boule. C'est une action répartie موزعة. وعندنا l'action الأخرى هي de la terre. إذا exercée par la terre sur la boule. وتهي c'est une action répartie لأنه كنعرفوا أن les actions à distance كلهم كيدايرين répartis. هنا répartis وهنا répartis. Voilà le bilan des actions mécaniques. On va passer pour les prochaines séances quelques exercices.